بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والفقه الأكبر والجامع الكبير لزيادات فيده المبسوط الدرر الغرر به الهداية ومنه البداية وإليه النهاية بحمده الوقاية ونقاية الدراية وعين العناية وحسن الكفاية والصلاة والسلام على الإمام الأعظم للرسل الكرام مالكي وشافعي أحمد الكرام. يقول الحسن بلا توقف محمد الحسن أبو يوسف فإنه الأصل المحيط لكل فضل بسيط ووجيز وبسيط النحو الزخار وتر المختار وخزائن الأسرار وتنوير الأبصار ورد المحتار على منه الغفار وفتح القدير وزاد الفقير وملتقى الأبحر ومجمع الأنحر وكنز الدقائق وتبيين الحقائق والبحر الرائق منه يستمد كل نهر فائق فيه المنية وبالغنية ومراك الفلاح وإمداد الفتاة وإيداء الإسلام ونور الإيداء وكشف المنكرات وحل المشكلات والدر المنتقى وإنابي المبتغى وتكبير البصائر وزقائر الجواهر البدائع النوادر المنزه وجوبا عن الأشباه والنزائر مغني السائلين ونساء المساكين الهامي القدسي لكل كمال قدسي وإنس القافي الوافي الشافي المصطفى المستصفي المجتبى المنتقى الصافي عدة النوازل وأنفع المصائل لأصحاب السائل بعيون المصائل عمدة الأواخر وخلاصة الأوائل وعلى آله وصحبه وآله وحزبه مصابيح الدجى ومفاتيح الهدى لا سيما الشيخين الصاحبين الآخذين من الشريعة والحقيقة بكلا الطرفين والختنين الكريمين كل منهما نور العين ومجمع البحرين وعلى مجتهد ملته وأئمة أمته خصوصا الأركان الأربعة والنوال النامعة وابنه الأكرم الغوث الأعظم ذخيرة الأولياء وتحفة الفقهاء وجامع الفصولين فصول الحقائق والشرع المهذب بكل زين وعلينا معهم وبهم ولهم يا أرحم الراحمين وآمين آمين والحمد لله رب العالمين.